Guys, everybody we block. هذول الامريكان او هم الشركة اجنبية، وذول موظفين سلطة الطيران المدني، عندهم امر انه خلاص ما لكم شغل، ما يخلوهم يطبون. باعوا باعوا. افتح لجنة، كتاب رسمي، يلا كتاب رسمي من سلطة الطيران، لجنة. Everybody smile for the camera. Smiling. Hi clients. Welcome. كتاب رسمي من سلطة الطيران، احنا الدولة جايكم، ما جايكم من الشارع. All right. وين اخواننا اللجنة؟ يلا تفضل. Smile. Everybody smile for the camera. يلا اخواننا اللجنة، يلا يلا اخوان، يلا صديق، يلا علاوي، يلا. No, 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 no. وخر هيك، وخر هيك، وخر هيك. انت عراقي؟ تعال تعال تعال. Let him meet you. Let him meet you guys. Nobody reacts. Nobody speaks. ليش ليش ليش؟ طب وخريج وخريج، يلا وخريج، تعال طبوا وخريج. ليش احنا دولة، احنا جايكم دولة، احنا جايكم سلطة طيران، توقيع مدير عام سلطة طيران، احنا توقيع، اكو كتب رسمية، ما جايكم للشارع. One, two, three, we smile. وخريج. Smile. وخر. Smile. وخر هيك، يلا شباب، يلا علاوي، يلا فوق، وخر هيك، وخر وخر، يلا وخر وخر، يلا يلا وخر وخر، سلطة الطيران هنا، وخر وخر وخر، صورني، احنا سلطة الطيران، وخر وخر وخر. يلا باشا، وخر وخر، يلا وخر ايدك، يلا اريد رجال بيكم. ايه كمل. ايده على واحد، يلا احنا دولة، عيب دولة، احنا ما جايكم من الشارع، انت فيها. حلو حلو حلو. هسه اكو ناس راح تعترض، يقول لك هذا مو شغل قانوني، عيب ما يصير. لا مو عيب، الحقوق تريد حلوق، اخذ الحق يريد شجاعة. انا ما اعرفه هسه هذا من هو، لكن شجاع مو جبان. خلاص اكو امر اداري، اكو امر قانوني انه هذول الاجانب ما يبقون. على اي اساس يمنعون موظف عراقي من ممارسة عمله كلجنة؟ احييك، انا ما اعرفك هسه انت منو، احييك اذا كنت موظف مو ميليشياوي، موظف، احييك على هاي الشجاعة.